يوم الخميس 26/3 هذول الايرانيين جاي يتجولون بكربلاء. يا خلية الازمة، يا خلية الاسلام، الايرانيين جاي يتجولون بكربلاء. مو قلنا سد الحدود؟ هذول الايرانيين جاي يتجولون بكربلاء. يعني شلون الا نموت الا تخلصون يلا ترتاحون؟